اهلا بكم في برنامج العالم، ما تنسوش تعملوا اشتراك ولايك وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. فيديو النهارده عن صبحي عبد السلام. قلت لكم صبحي عبد السلام ده قمه التعصب والفتنه في الرياضه المصريه. لو هتقول ده هو منبع للتعصب والفتنه، هو بيعمل منبع للتعصب والفتنه في الرياضه المصريه. زي ده بيعمل تعصب وفتنه وكلام غير محترم عن النادي الاهلي، كلام بشع جدا جدا على النادي الاهلي، كلام غير محترم. بيقول حاجات طبعا كلام بينمي تعصب وفتنه زي ما كنت قلت لكم. فهو اصلا يعني بيقول حاجات مش موجوده على ارض الواقع زي ما كنت قلت لكم. بيقول حاجات اصلا حاجات كده لا اساس لها من الصحه، كله كلامه كذب في كذب في كذب. هو اساسها طبعا ان هو بيعمل ترند وبيحب الترند وبيحب اللقطه. يعني الواحد زي ده اللي زي ده بيحب الترند وباللقطه يعني. فطبعا صبحي حسام طبعا هو بيقول حاجات اصلا مش موجوده على ارض الواقع، بيقول حاجات اصلا من وحي خياله. فطبعا واضح الاهلي عمل له مرض نفسه، عمل له تعب نفسه، عمل له عقده من سنين يعني. فطبعا صبحي حسام طبعا هو 100 وش، طبعا ما عندوش مبدا في حياته، في دراسه منافق ومدرس وكذاب، وان هو بيكره وبيغل وبيحقد. والشر من تجاه النادي الاهلي عمل مشكله وعمل له عقده من سنين لان هو بيكره وبيغل تجاه النادي الاهلي. طبعا فيديو بجد والله العظيم حاجه في منتهى الكذب وحاجه غير محترمه وحاجه في منتهى التعصب فتنه. تعال شوف معايا كده. طب حد يقول لي ايه الكركبه اللي حصلت دي؟ ليه؟ لانه باختصار الاهلي بيمر بازمه ماليه قربت تبقى شبه ازمه نادي الزمالك. الاهلي دلوقتي مش قادر يوفي بالتزاماته بسداد مستحقات اللاعبين ولا مقدمات العقود، ولا قادر حتى يعمل لحد دلوقتي صفقات قويه. فيطلع الكابتن شوبير امبارح في قناه النادي الاهلي يقول لك الاهلي قادر يعمل 10 صفقات و4 صفقات محليين على طريقه امام عاشور. بص التدليس، على طريقه امام عاشور، يعني ده اعتراف رسمي وضمني ان النادي الاهلي ممكن يعمل اي حاجه شمال. يعني مش عارف ده ايه الكذب ده كذب علني، ده كذب علني وكلام منتهى التعصب فتنه. طلع يجي يقول له صبحي عبد السلام يقول لك ايه؟ يقول لك الاهلي بيعاني، بص الكوميديا، بيقول لك الاهلي بيعاني من ازمه ماليه زي شبيهه للزمالك. لا والله والله يا صبحي معقوله مش فاهم يعني. ده الاهلي كان بيجيب ياما صفقات وبيعمل انشاءات وبيعمل انشاءات في النادي الاهلي وعمل فروع. ازمه ازاي؟ مش فاهم. كوميديا من هنا للصبح يعني. طلع يقول لك اللي احمد شوبير طلع في قناه الاهلي وبيقول على امام عاشور. طب هو احمد شوبير قال ان في قناه الاهلي بتاع قناه الاهلي وقال ان احنا بنجيب صفقات على امام عاشور. انت بتقول شمال؟ لا والله انت بتقول فبتقول اذا كان هو بيقول لك ايه، ان الصفقات كلها الاهلي شمال. لا والله عايز اقول لك حاجه يا صبحي عبد السلام، لو انت بتتكلم كده، لا لو انت بتتكلم كده صفقاتكم كلها اصلا مشبوهه مش شمال يعني يا صبحي. يعني صبحي عبد السلام اصلا صفقاتكم انتوا اصلا اللي بتجيبوها كلها مشبوهه، كلها شمال. فطبعا انت صبحي حسام هو اللي بيقول الكلام ده بيحب الترند واللقطه وبيحب التعصب والفتنه من درجه، بيحب التعصب والفتنه جدا لان هو منبع للتعصب والفتنه. طبعا صبحي حسام طبعا هو كاره للنادي الاهلي كده عن النادي الاهلي. صبحي حسام اعرف حجمك قبل ما تتكلم عن النادي الاهلي. استنى في حلقه بكره من برنامج العالمي. السلام عليكم.